السلام عليكم يا عباقرة. Super quick EST English practice. النهاردة هنحل مع بعض passage من امتحان EST August 2021 إن شاء الله. Before we begin، قبل ما نبدأ نحل مع بعض الباسج العظيمة دي وهنحلها بسرعة، مش هشرح كتير، هنحل كتير، بس هقول لكم بنحل ازاي. عايز أكد على الناس اللي ما زالت عندها مشكلة في مذاكرة امتحان ال EST. إن أجان الامتحان بيحاول بأقصى درجة يقدر عليها إن هو يقلد امتحان ال SAT في الإنجليش، فبالتالي مذاكرة ال SAT في الإنجليش وحل SAT كتير هو الحل to master موضوع ال EST. Till now امتحانات ال EST فيها عنصر السربرايز وبعض الأخطاء، فبالتالي ما بحبش إن احنا نحل امتحانات ال EST كمصدر أساسي للبراكتس. هو ممكن يكون مصدر إضافي لما الأول نكون ماسترز في ال SAT حل. أوكي؟ Now, if anything، علشان عارف إن في parents وفي students زعلانين من اللخبطة بتاعت ال EST والكلام ده، إنما لو ركزنا قوي أقدر أقول لك إن ال EST في الإنجليش بالذات في أغلب الأوقات يعني أسهل بكتير من ال SAT. الناس اللي زعلانة من ال EST في الإنجليش هو أسهل وأبسط وممكن تحله أسرع من ال SAT، بس لو أساسك أصلا قوي. أوكي؟ يلا بينا. تعالوا نبدأ مع بعض يا حضرات. passage دي اسمها music. Music can bring about a range of emotions locked deep into the recess of our minds that have us break out into a jig, drives us into conflict, or cause a snore none too big. Okay, now super quick يا شباب. If you're on the test and you see الشكل ده, you know we have one of our favorite and most popular hacks اسمها 3-part parallelism hack. 3PP hack. اوكي؟ ببساطة شديدة الباترن ده بنعرفه على طول لما بنلاقي ان في عندنا verb، اوكي، او ده واحد فيهم have us break، two verbs ورا بعض، one of them is the right verb، مش مهم مين دلوقتي. Then I have a comma, then I have another verb, then I have comma and أو comma or, then I have a third verb. فالتلاتة verbs دول لازم يكونوا parallel مع بعض. Okay, have و break ده base form زي البلورال يعني. cause ده البيس form اللي هو البلورال، يبقى دي كمان لازم تكون ايه؟ drive. يبقى have drive cause، ما ينفعش drives. تبقى الإجابة دي على طول. ده سؤال grammar super easy. Now, most of you people بيحلوا السؤال ده by saying طيب drives مين السبجكت بتاعها؟ هل هي كلمة emotions ولا range ولا music ولا have ولا ايه بالظبط؟ ايه have دي ازاي يعني؟ ده verb. المهم يعني بتقعدوا تحتاسوا كتير. بس if you know الهاك بتاعت ال 3-part parallelism, you can actually answer this question super quickly في الامتحان عشان التلاتة are parallel, they have to be زي بعض. We have already have, break, cause، يبقى drive. اوكي؟ ماشي. يلا بينا نكمل. Number 13. Through the archaeological and anthropological discoveries made in France and Slovenia, we know that il Neanderthals دول as long as مش عارف years ago had created complex. super easy من غير ما ابص اصلا على السؤال. اوكي؟ super easy. again بقول لكم سهل. بص يا حضرات، بصوا يا حضرات، بيقول لك we know that البتاع ده اللي هو الانسان الاول ده، ماشي، ماله had created. ايه ده؟ ازاي عرفتها دي يا مستر كريم؟ سهل قوي. we know that اسمه ايه؟ as long as 53,000 years ago had created. طب ازاي عرفت ان دي فيها الابوزيتيف ده؟ بالقرايه وبالخبره. we know that x من 53,000 سنه، يبقى دي اسمها appositive. معلومه كده بقولها لك ملحوظه، مالهم؟ عملوا كذا. طالما عندي الشكل ده يبقى لازم قبل as long as ده يكون في كوما وبعد ago يكون في كوما علشان يبقى ده السبجكت ويكون had created ده الverb بتاعه، فيكونوا مفصولين using two commas. Do I have such a choice في number 13? Yes I do. ادي comma وادي comma التانية, so only B works. See? Easy and quick. ماشي. Let's move on. طبعا I'm assuming ان انتوا قريتوا ده، فانا مش هقراه كله بالتفصيل، انا ما حضرتوش بصراحه قوي، so هننط على طول على ال questions and hopefully we don't fall into any problems. So number 14 ادي السنتنس بتبتدي من اول take. يلا بينا. Take for example the commonality of music between humans and whales, but
Our evolutionary paths have not crossed for nearly 60 million years. اوكي هنا بقول لحضرتك ان في عندي commonality يعني similarity. وهنا بقول لك our paths have not crossed، يبقى في لازم عندي contrast، يعني لازم في علاقة عكسية، وده سؤال واضح جدا انه سؤال transition joining word. اوكي طيب الإجابات الوحيدة اللي فيها علاقة عكسية هم A but و B even though. أما moreover و and فدول فيهم علاقة similar. أوكي يعني مش contrast، يبقى C و D على طول غلط، يبقى الإجابة يا A يا B. هنا بقى يجي طبعا الجماعة بتوع EST بيغلطوا شوية، أو يعني بيعملوا حاجات كده ملهاش معنى قوي. السؤال ده سهل قوي لأن ما أقدرش أحط but في نص سنتنس بالشكل ده أبدا، لأسباب كتير مش هنتكلم عليها النهارده، المفروض تبقوا عارفينها basic grammar يعني. انما لو عايز سبب سريع علشان في الامتحان انا عارف انتوا بتزعلوا من الحاجات دي وعايزين الهاك السريع اللي يخليك تعرف تحل. We all know ان if we have a but in the middle of a sentence between two complete sentences اللي استنى فين دول؟ بص يا عزيزي. Take for example the commonality of music between humans and whales. Complete sentence. بعد البut our evolutionary paths have not crossed for nearly 60 million years. Complete sentence. Two complete sentences ينفع يجي ما بينهم but كده لوحدها ولا المفروض يكون فيها comma but؟ المفروض يكون فيها comma but. يبقى أقدر أعتبر إن A هتعمل لي run on sentence اللي هو درس اسمه 5.8 بناخده في level 2 بالتفصيل. أوكي؟ يبقى مش فاضل غير مين؟ even though. So there's a grammar rule, there's a syntax rule، حاجة لها علاقة بالكتابة بتقول إن شكل السنتنس ده لازم أحط even though مش but، ولكن عشان نخليها SAT grammar اللي أنتوا عارفينه let's just say إن ده run on sentence but لازم أحط له comma، ما عنديش الأوبشن بتاع الكوما، يبقى هناخد even though أحسن. Okay? Okay. Move on people. We are nowhere close to being the inventors of music, but rather we are latecomers to the musical scene. ماشي. Latecomers to the musical scene. بصوا على الإجابات عشان this is يعني a weird question. هتلاقوا إن كلهم فيهم the musical scene, the musical scene, the musical scene. يبقى ده سؤال ماله؟ Prepositions. سؤال idioms. ها شباب بتوعنا اسمه إيه prepositions والidioms؟ درس اسمه 4.1 4.2. يصعب أقرأ. So الفرق هنا إيه؟ هل بقول we are latecomers to ولا latecomers in ولا latecomers on ولا latecomers for؟ We are latecomers يعني جينا متأخر to الحفلة، يبقى الإجابة A. أوكي؟ دي preposition idiom محفوظة ما فيهاش rule ما فيهاش مذاكرة، فيها قراية كتير وفيها إنك تعمل practice على الidioms كتير. You are a comer to something. أوكي؟ ماشي. Number 16. تعال نقرا question لأن واضح إن ده reading question وكلكم عارفين أنا بصنف الأسئلة دي بسميها reading questions in writing. The writer wants to add the following sentence. مين ال following sentence دي يا فندم؟ أهي. Whale songs in general are no longer than symphony movements, perhaps because they have a similar attention span. The best placement of the sentence فين؟ يبقى ده سؤال اسمه logical ordering question. المفروض السنتنس دي تتحط فين؟ ركز. في هاك هنا اهو موجودة في السنتنس دي، اكتبوا ورايا يا شباب. I know I'm going fast بس I hope that this is something good for you. Comparison hack، بس مش comparison hack العادي، لا comparison hack في السنتنس بتاعت logical ordering question. ايه الكلام المكعبل ده؟ بص ركز في السؤال نفسه في السنتنس نفسها اللي انا عايز اضيفها دي. هتلاقي ان بيقول لك whale songs in general are no longer than ده اسمه ايه؟ comparison. يبقى هنا بيقارن ما بين الwhale songs وما بين السيمفوني موفمنتس، السيمفونية الموسيقية اللي احنا كبني ادمين بنعملها. طالما السنتنس اللي انا عايز احطها في الحتة دي فيها مقارنة يبقى لازم نطبق عليها الرولز بتاعت الكومباريزن بتاعتنا. ابسط الرولز دي عشان ما اطولش عليكم
إن قبل ما أبتدي أقول لك على المقارنة ما بين الويل songs والسيمفوني songs أكون جبت سيرة الموضوع ده أصلا. طب هل أنا جبت سيرة الموضوع ده أصلا قبل نمبر 16؟ أيوة. فين؟ في الحتة اللي احنا لسه قارينها فوق. قال لك هنا الميوزك between humans and whales. يبقى كان بيقارن ما بين الميوزك بتاعت الهيومنز والميوزك بتاعت الويلز أصلا في نهاية الباراجراف اللي فات. يبقى كده ما عنديش مشكلة مبدئيا. طيب أحطه فين؟ قال لك حطه قبل sentence 1، بعد sentence 1، بعد sentence 2، بعد sentence 3. طيب نقدر نستفيد بالcomparison دي في ايه كمان؟ ان هنا المقارنة دي لازم تكون make sense، فيها a good fit مع sentence اللي قبلها واللي بعدها. تعال نجرب. لو حطيتها before sentence 1، حطيتها هنا اهو كده، اوكي؟ هقول لك ايه؟ Whale songs in general are no longer than symphony movements. Perhaps because they have a similar attention span. طيب بس أنا فوق هنا كنت بتكلم على إيه؟ على الهيومنز عامة والويلز. هنا بيتكلم على السيمفوني. سيمفوني يعني إيه؟ سيمفونية، يعني كومبوزر، يعني موسيقيين، يعني مش بني آدمين عاديين. طب يبقى لو حطيتها هنا هتبقى غريبة شوية إن الكومباريزن دي قبلها ما جابش سيرة الناس اللي بيألفوا المزيكا، اللي بيألفوا السيمفوني. طب تعال نشوف لو بعد sentence 1 هل هتبقى أحلى؟ It has been observed that human songwriters، هم دول الكومبوزرز، المؤلفين الملحنين، tend to recruit many of the same techniques as humpback whale composers. هي دي. يبقى المفروض انها تيجي after sentence 2، لان before sentence 1 after sentence 1 sorry، لان before sentence 1 لسه ما قارنتش ما بين الكومبوزرز المؤلفين الموسيقيين وما بين مؤلفين الموسيقى بتاعت الويلز. So it makes sense after sentence 1. So it's really nice B. Okay? قولوا لي في الكومنتس يا شباب مين اختارها B؟ مين اصلا حللها B؟ Come on. Let me know في الكومنتس now. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. مين حللها B؟ Come on people. Okay? B it is. طيب تعال نشوف برضو C after sentence 2. ادي 2 اهي. Humpback whales are known for their short musical phrases, musical patterns, and the use of rhythms similar to ones used by humans. وهنا نقدر نستعمل حاجة اسمها keyword skill. الكيورد بتاعتي في sentence 2 دي إن ال whales are known for their short musical phrases. اتكلم عن طول الموسيقى. طب الطول ده كان موجود فين أصلا؟ أهي. No longer. يبقى it makes sense إن السنتنس بتاعتنا تتحط قبل sentence 2. اوكي؟ طيب بعد sentence 3 sentence 3 بتتكلم على الهامباك whales can sing over a range of 7 octaves. 7 اوكتاف بالعربي. اوكي؟ ده حاجة ملهاش علاقة خالص بموضوع السيمفونيز اللي similar لبعض وموضوع الطول وكده. It makes the best sense and the best fit to put answer B as the correct answer. Okay, بسرعة. Number 17. It has been observed that human songwriters tend to recruit many of the same techniques. A. Recruit. B. Change. C. Employ. D. Inspire. ده سؤال vocabulary and you people need to tell me your answers now في comments. So I'm going to count till 7.5 وعايز أعرف إجاباتكم. Number 17 في comments now people and tell me why if you can. 17 A ولا B ولا C ولا D. 1 2 3 4 5 6 7 7.1 7.2 7.3 7.4 7.5. الإجابة الصحيحة يا عبقرة C. Good job. طيب يعني إيه recruit؟ recruit يعني يعين. To recruit someone تعينه، تجذبه، تشغله معاك. طيب يعني إيه change؟ يعني يغير. طيب human songwriters بيغيروا many of the same techniques؟ ملهاش معنى. أنا عايز أقول بيستخدموا، يبقى change دي غلط. طيب inspire يلهم، يديله الإلهام، يخليه يفكر في الفكرة دي، ملهاش معنى. طب يعني إيه employ يا مستر كريم؟ إيه ده استنى. recruit معناها إن أنا أشغلك، أعينك في وظيفة. طب وemploy، ما employ كمان يا مستر كريم معناها أشغلك في وظيفة. إيه ده؟ يبقى الاتنين غلط، يبقى دي duplicates. No.
employ لها معنيين. في معنى تاني لكلمة employ وهي to use. اوكي؟ وده معنى ناس كتير ما يعرفوش. So to employ many of the same techniques معناها to use many of the same techniques. اوكي؟ ماشي. دي trick. يلا بينا. Number 18. Which choice most effectively establishes the main topic of the paragraph؟ ماشي. السؤال ده علشان نعرف نحله كويس لازم نكون قاريين الباراجراف الأول. له بعض الطرق اللي يعني ممكن نتحايل بيها على الموضوع ده، إنما in general يفضل نقرأ الباراجراف الأول قبل ما نحل سؤال بيقول لك إيه المين توبيك بتاع الباراجراف. So تعالوا نقراها الأول بسرعة. Moreover, whale songs can be quite memorable, and just as you may find yourself repeating the same song over and over in your head, whales also have songs that stick in the mind. مبدئيا السنتنسز الباسجز اللي هم جايبينها دي الكلام اللي فيها مش مظبوط قوي، في بعض الاخطاء اللغويه وبعض البنكتويشن، عشان كده بقول لكم بلاش تحلوا لوحدكم EST، يفضل نركز على الSAT لان هو اضمن وما فيهوش اخطاء، بس هنعديها ومش هقول لكم ايه الخطأ. Once there were a few humpback whales from the Indian Ocean that had strayed into the Pacific. Some of the whales they met in the Pacific directly altered their tunes, singing the new musical piece within 3 short years. Okay. هنلعب لعبة دلوقتي بعد ما قرينا الباراجراف ده، وهنستعمل السكيل الشهيرة بتاعتنا للأسئلة بتاعت المين توبيك اللي بنسميها keyword skill، ودي it's a super skill من الريدنج لأن السؤال 18 ده يعتبر reading question. بسرعة تعال ناخد الكيوردز بتاعت الإجابة A. keyword في إجابة A كيتي بين. إيه ده استنى مستر كريم، على أساس إيه يعني؟ هو أي حاجة وخلاص؟ ما ناخد الكيورد بتاعتنا ده مثلا. يا سلام، هو إشمعنى كيتي بين؟ علشان يا عزيزي احنا متعلمين وبنعرف نحل ومذاكرين SAT اللي هو الاساس وACT طبعا، وهو ان في عندنا حاجه اسمها name hack. and if you find a name خاصه لو scientist name في answer choice, this is one of the red flags اللي لازم تعلم عليها. It is a very important keyword. يبقى اهم حاجه في الاجابه A اسم كيتي بين. طب في الاجابه B كيتي بين and her husband people. طب الاجابه C whales are interesting creatures that have caught scientists' attention for the intricate tunes they emit. Scientist. ماشي. Okay? طيب دي scientists will further study the sounds emitted by whales. And هنا this is a super easy hack that can help us eliminate answer choices. إجابة A و B فيهم main keyword أو a main keyword واحدة اسمها كيتي بين. C بتتكلم على scientists in general ودي بتتكلم على scientists in general. if الباراجراف اللي احنا بنلعب فيه اللي هو الباراجراف ده if الباراجراف ده يا عبقرة أساسا بيتكلم عن كيتي بين أو ذكرت فيه كيتي بين، قد تكون الإجابة A و B هي الإجابة الصح. ولو ما فيهوش كيتي بين يبقى الإجابة A و B 90% wrong، ما هماش الإجابة الصحيحة because كيتي بين دي هتعتبر إيه؟ extra people skill. person دي مش موجودة في الباراجراف so she can't be the main idea of the paragraph. impossible. يبقى الإجابة C أو D اللي هي بتتكلم عن whales in general. طيب sorry scientists in general. C بقى بتقول إيه؟ whales are interesting creatures that have caught scientists' attention for the intricate tunes they emit. طيب هل إحنا كنا بنتكلم عن intricate tunes بتاعت الويلز؟ يبقى C جميلة. طب تعالى على دي. scientists will further study the sounds emitted by whales. Sounds emitted by whales حلوة، بس will further study حد من الطلبة الشاطرين بتوعنا كده يقولوا لي بليز دي اسمها ايه؟ لما اقول لك will further study اسمها ايه هاك او ايه skill؟ Come on. time skill. Yes. والtime skill دي مالها؟ في الفيوتشر. طب ايه رأيك يا عبقري ويا عبقرية؟ هل المين توبيك سنتنس الأولى في الباراجراف تقول إن الساينتست في المستقبل هيعملوا كذا؟ ولا دي المفروض لو صح تبقى فين؟ لوكيشن هاك، برافو عليكم. في نهاية الباراجراف، في آخر الباراجراف as a concluding sentence. So no it doesn't work. Okay؟ ومفيش حاجة هنا بنتكلم فيها عن الفيوتشر في الباراجراف ده. Okay. Number 19 يلا. Some of the whales they met in the Pacific directly altered their tunes,
singing the new musical piece within 3 short years. ماشي، واضح ان ده punctuation question. انا عندي هنا داش. 19 A فيها داش، B ما فيهاش حاجة، C فيها colon، D فيها semicolon. Okay, I think this is a mistake. This is an error. الإجابة المفروض يكون فيها comma. Okay, اكتب هنا تحت كده على number 19. Number 19 عندي complete sentence، وبعد ال complete sentence عندي incomplete sentence، وال incomplete sentence دي بتبتدي ب ing. لما يكون عندي الشكل ده this is a very popular SAT hack إن في ال punctuation لازم استعمل إيه هنا في النص؟ comma. complete و incomplete تبتدي ب ing، بفصلهم عن بعض بكوما على طول. So I would guess و correct me كده please إن الإجابة الصحيحة اللي ال EST منزلينها is probably in 19 الإجابة بتاعتها B، و even though إن B من غير كوما غلط خالص، maybe دي غلطة مطبعية والمفروض يكون في كوما هنا. So الداش مش هتنفع even though لها exception ممكن تنفع في بعض الحالات، إنما هنا هنقول لأ we need a comma. الكولن والسيميكولن مش هينفعوا لأن when you have a complete و incomplete و ing the only way تربطوهم ببعض is using a comma. punctuation skill محفوظة بناخدها في الكورسز بتاعتنا في level 3 و 4، إنما it's super easy and super محفوظة. complete بعدين incomplete أوله ing verb comma في النص على طول إن شاء الله. So B is the right answer. Number 20. Which of the following best provides an introductory sentence to the paragraph? طيب عايزين introductory sentence للباراجراف number 20. بصوا بقى هنا، بصوا بقى يا عبقرة. هنا بقى الباراجراف دي بتبتدي بكلمة ايه؟ كيتي بين. يبقى كيتي بين هي الايه؟ main idea، يبقى الإجابة يبقى فيها كيتي بين. اوكي؟ طب بصوا بسرعة، دي number 20 قبل ما اقراها دي number 20. الإجابة ايه فيها مين؟ كيتي بين. الإجابة B ما فيهاش كيتي بين، C كيتي بين، ودي كيتي بين. نقدر 90% لو انا سوبر مستعجل في الامتحان اشطب على بي. واي؟ طالما الباراجراف ده فيه scientist name والscientist name ده موجود في البدايه، واضح ان هو كمان متكرر هنا بعد كده، it's probably a main idea of this paragraph and her name should be there في ال introductory sentence. طيب تعال نقرا. Katie Payne studied music and biology in higher education and later became an American zoologist and researcher in the bioacoustics research program at the laboratory of مش عارف ايه at Cornell University. It was unsurprising then that Payne and her husband Roger were the first scientists to recognize the complex and mysterious calls of some humpback whales in as actual reproducible songs. ماشي. A. Katie Payne and Roger. دي فيها شك لان روجر ده جت سيرته في الاخر كده، يعني مشي حالك زار عشان الراجل ما يزعلش، يعني عمالين بيقول بقى هي عملت كذا وهي عملت كذا فحشر جوزها وهو جوزها برضه. ماشي، ما هياش حاجه شكلها مين ايديا يعني. were well known researchers that excelled in their careers. حلو قوي. هل المين ايديا، سؤال 20 ده عايز المين ايديا بتاعت الباراجراف، المين ايديا ان كيتي وروجر دول كانوا مشهورين وان هم excelled يعني نجحوا نجاح باهر في الكاريرز بتاعتهم؟ extra information، مش موجودة المعلومة دي. محدش قال ان هم عباقرة قوي ومحدش قال ان هم مشهورين قوي. C. Katie Payne was an excellent researcher and was proficient in reading music. كيتي بين كانت ريسيرشر شاطرة وكانت بتعرف تقرا ميوزك يعني، بس ما هيش مين ايديا، ممكن تبقى معلومة زيادة بس مش مين ايديا. تعال نشوف دي الأول. There have not been many scientists who have dedicated their research to a cross-disciplinary topic, but Katie Payne was among the few who did. I would go with D. Why? بص يا عزيزي، الإجابة C بتقول إن Katie Payne was an excellent researcher، دي جملة، and was proficient in reading music، دي جملة تانية. كأن هي Katie Payne دي كانت researcher، كانت باحثة دكتورة، وفي نفس الوقت بتعرف تقرا ميوزك، يعني بتعرف تلعب بيانو مثلا، كانها هوايه عندها. انما الاجابه دي بتقول لك ايه؟ ان الساينتستس قليلين قوي زي كيتي بين اللي قدروا ان هم يخلوا الريسيرش بتاعهم ان cross disciplinary topic. discipline يعني مجال دراسه، cross disciplinary يعني مجال فيه حاجات مدموجه في بعضها. اوكي، مش حاجه واحده بس.
طيب هو الباراجراف ده بيقول ايه؟ ان كيتي بين studied music and biology. هو في علاقة مباشرة ما بين المزيكا والبيولوجي؟ لا. يبقى دي الحاجة الغريبة اللي هي عملتها. يبقى الإجابة دي، وسي هنا غلط. وهنا تقدر تقول ان proficient in reading music دي هي التريك، فيها confusion skill. لان انا عارف ان الميوزك صح، بس انا هنا بقول لك انها ذاكرت درست ميوزك ودرست بيولوجي، مش كانت عندها هوايه. يبقى دي is the better answer عن C. اوكي؟ ماشي. I'm going fast يا شباب. I hope you don't mind this. Okay. If you're benefiting from what we're doing so far, please make sure to share الفيديو ده مع anybody who you think can benefit from it. Okay, make sure you follow, subscribe and do all these nice things علشان لو في حاجة تانية عندنا تستفيدوا منها بإذن الله. Okay, وشجعوني في الكومنتس. Let me know I'm doing a good thing for you guys. Okay, وإلا ما أعملهاش تاني. Okay, يلا بينا. It was unsurprising then that Payne and her husband Roger were the first scientists to recognize the complex and mysterious calls of some humpback whales. Okay. Vocabulary شكلها. طيب. Complex and mysterious شكلها صح. Complex and discovered and heard and recorded. Come on EST people. السؤال ده is so easy. عمره ما يجي في ال SAT ولا ال ACT ever. Come on. هنا بقول لك complex and mysterious. طب complex دي عبارة عن ايه؟ بضيف لكم الدنيا هنا شوية. complex يا شباب دي عبارة عن ايه؟ اسمها ايه؟ يعني noun ولا verb ولا ايه؟ كلمة complex دي adjective، صفة. طيب وmysterious adjective، صفة. طب وما بينهم and parallelism، لازم الكلمتين يكونوا زي بعض من نفس النوع، يبقى الإجابة ايه؟ طب discovered verb. طب وheard verb. recorded verb. ينفع يبقى عندي adjective وverb وما بينهم and؟ no، دي اسمها 5.4 parallelism. mistake. Okay? This is super easy. Now, هنا I need to tell you something علشان this is my job. My job is not إن أنا أعلمكم English ولا Math. My job is إن أنا أعلمكم إزاي تفكروا. This is الهدف بتاعي في كل حاجة بعملها. هنا I need to remind you guys. شايفين number 21 سهلة إزاي؟ super easy. ما تاخدش منك ثانية في الامتحان ومضمونة 100% إنك تجيبها صح. طيب هل يعقل إن حضرتك وحضرتك تضيعوا 3-4 دقايق في سؤال مثلا 17 ولا 16 ولا 15 من شوية وما تلحقوش تخلصوا الأسئلة في الامتحان وما تلحقوش توصلوا مثلا لسؤال زي 21؟ No. You're simply wasting time في سؤال صعب أنت مش عارف تحله، والتايم ده كان ممكن تحل بيه سؤال جاي بعد كده قد يكون أسهل بكتير. So always be aware of the time you're spending on a given question. لو لقيت إنك هتطول عن اللي المفروض يكون التايم بتاعك choose any answer randomly. لو تقدر تعمل elimination الأول وتختار من اللي فاضلين يبقى أحسن بكتير قوي. علم عليها عندك and then move on. لحقت ترجع لها تاني وتغيرها أوكي، ما لحقتش خلاص. إنما حرام نضيع سؤال سهل زي 21 عشان بنفكر في سؤال مكعبل زي 18 مثلا. أوكي؟ ماشي. Number 22 final question. Which choice best concludes the paragraph? ماشي. عايز إجابة يكون فيها conclusion للباراجراف. Now تعالوا نلعب اللعبة اللي قلنا عليها من شوية keyword skill والpeople skill، وهعتبر إن أنا مستعجل وهعتبر إن أنا في نهاية الامتحان وإن number 22 ده آخر سؤال في السكشن كله على بعضه and I need to go super quickly. الconclusion بتاع الباراجراف لازم يكون فيه إيه؟ الكيوردز بتاعة الباراجراف، والباراجراف ده كان بيتكلم على مين؟ على كيتي بين. ده الكيورد بتاعي لأن أنا لسه قاريها وعارف إنه أساسا بيتكلم على كيتي بين. يبقى هل يعقل إن الكونكلودينج سنتنس الصحيحة ما يبقاش فيها كيتي بين أو رمز ليها حتى؟ غالبا المفروض الإجابة الصحيحة في الكونكلوجن يكون لها علاقة بكيتي بين. يلا بينا. A بسرعة. تم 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 تم. مفيش كيتي بين في A. طب B بين. طب C إيه ده فيها ناس تانيين كمان، دي اسمها extra people skill، دي غلط خالص بقى. طيب دي pain اهي. اوكي يبقى دي فيها pain وبي فيها pain. I would say in 99% الإجابة الصح هي بي يا دي، وهقدر أشطب على A
واشطب على سي. طبعا انا ممكن اقرا معاك A و C واقول لك اسباب كتيره ليه هي غلط، بس انا عايز اعلمك ازاي تحل بسرعه في الامتحان وتكون الى حد ما ضامن الاجابه الصحيحه. Now I'm left with B and D. بسرعه in 1970 Payne led a team that released a 5-track 34-minute album called Songs of the Humpback Whale. To everyone's surprise it became a hit and sold more than مش عارف كام copy, making it the most popular nature recording of all time. حلوه بي جميله. D. When NASA launched their golden record, ناسا طبعا بتكتب كلها capital letters، فدي غلطة مطبعية من الجماعة بتوع EST أو غلطة مش مطبعية الله أعلم. Aboard the Voyager spacecraft in 1977 one of Payne's songs was included on the 12-inch gold-plated بصوا بقى، شايفين الحتة دي؟ بصوا ركزوا معايا قوي. الإجابة بي ودي so far بيقولوا إن في 1970 حاجة في أغنية لها علاقة بالويلز كانت عاملاها بين وخلاص، ماشي؟ يعني دي بتقولك في 1970 عملت أغنية مشهورة لها علاقة بالويلز، موسيقى بتاعة الويلز. في دي بيقولك إن ناسا في 1977 بعتوا في السبيس كرافت الأغنية بتاعة بين. الاتنين هنا شبه بعض قوي، بس تعالى ركز على الحتة دي. الأغنية بتاعة بين دي في بي بقولك إن كان لها علاقة بالإيه؟ بالسونجز بتاعت الهامباك ويل اللي هو مين كي وورد في الباسج كلها، يبقى بي جميله. ليه بتقول لي على الاغنيه بتاعت بين؟ عشان لها علاقه بالويلز. تعال بقى على دي. الاغنيه بتاعت بين كانت محطوطه على ديسك، على اسطوانه. الاسطوانه دي الدايمتر بتاعها 12 inches وكانت جولد بليتد، وعلى الاسطوانه دي كان في مزيكا لباخ، لموزارت، ولوي أرمسترونج. كل الكلام اللي بالأخضر ده اسمه حد عارف هكتب ايه؟ كمالا هاك. ايه كمالا هاك دي؟ ايه مستر كريم؟ هي مش دي تقريبا اللي هي نائبة الرئيس بتاعت أمريكا أو حاجة كده؟ لأ، ده اختصار لهاك شهير عندنا اسمه كلام ما لوش لازمة هاك. اوكي اهي، تعال اعملها لك عشان نشوف. اهي KAMALA كمالا هاك، كلام ملوش لازمة هاك. يبقى الكونكلوجن بتاع الباراجراف الاخير اللي موجوده في الباسج دي ما تجيبش سيره الويلز اصلا، وتقول لي ان الاغنيه بتاعت بين كانت محطوطه على اسطوانه قطرها الدايمتر بتاعها 12 انش وكانت جولد بليتد وكان عليها مزيكا تانية لفلان وفلان وفلان. كل ده كلام ملوش لازمه. extra information super easy to eliminate right away في الامتحان without having second thoughts. الإجابة الصحيحة for number 22 is B. شباب, I hope you enjoyed what we did. Let me remind you again, every single skill, every single hack, every single rule that I used to answer these questions أصلاً متاخد من الSAT من الACT. الEST بيحاول يقلدهم ولكن بيقلدهم بسهولة. فلو انت مذاكر SAT وبتحله كويس جدا, this should be a piece of cake. Let's get a cake here. Yes, a piece of cake. ماشي شباب, I hope you enjoyed the class بتاعنا النهاردة. Let me know في comments please if you have any questions. عندكم أي اقتراحات, like, share, and I'll see you in the next one. إن شاء الله, geniuses, خليكوا geniuses. سلام عليكم.